شحال شوية هذا؟ يدي 4 حبات. اي. اذا متابعينا عشاق الحسون، نذكر المشاهدين انه صيد جديد راه دخل اليوم عند عمي كمال. صباح الخير عمي كمال. دراهم 7. اليوم راهي متوفرة الانثى والذكر، كاين في زوج. ال mâle راهو يحسب فيه. شحال ال mâle راك تحسب فيه؟ هذا دنيا تيفي. دنيا تيفي. دنيا دنيا. معروف، الله يبارك. هو والهام. الله يعزك. قل لي الذكر شحال راك تحسب فيه هنايا؟ نحسب فيه 7.5. 7.5، والانثى؟ والانثى 4.5. 4.5. شحال عندهم اللي يدخلوا هادو؟ عندهم هما جاولوا البارح، هما عندهم واحد 9 ايام. عندهم 9 ايام. قال لكم عندهم 9 ايام من اللي دخلوا. عشاق الحسون، جملة شحال تحسب؟ جبدنا هذا، جبدنا هذا. جملة و30. و30. قال لكم جملة نحسب و30. ما يروح، نحي صبعك انت. هذاك البكوان. ما يروحش، ما يروحش. شوف. هذا يضربوا فوتو. هذا مهاجر ولا؟ لا لا. بدي هذاك عمي حسن. شد، بسم الله. هذاك اللي انت من جيت؟ هم نصوروك معليش. الله يبارك. جونا ضياف، جونا من ولاية أم البواقي. تحياتنا ناس أم البواقي من الشرق إلى الغرب. قل لي علاش، الله يعزك، قل لي علاش جيت تشري الحسون منا من الحراش؟ ما هو السبب؟ هنا عندي كاين les choix لهنا باش تشري. هاي ومع عمي كمال ثاني ما شاء الله، تكلمت معاه في التليفون قال لي مرحبا بك، اتصل بينا. اي ومكبر بي اليوم جيت déplacé البارح في الليل على 11 تاع الليل، 5 du matin راني كنت راني هنا. الله يبارك. جيت انا وطفل خويا. الله يبارك. وين راهو هنا؟ ما حبش يبان. معليش، قل لي حبيت تشري الذكور ولا الإناث تايا؟ جي باغي نشريهم في زوج. في زوج، ذكور وإناث. إناث. الله يبارك. وشحال حسب لك عمي كمال؟ مازال ما تفاهمش انا. مازال ما تفاهمتوش. و30 و30. و30. لا، و30 ال mâle ولا ال femelle؟ هاكا حسب له و30. شحال تما كمال؟ 450. اسمح لي. جملة و30. هذه الانثى. هذه la femelle. هذه la femelle وال parpaing كاع كحلوشه. السلعة ما شاء الله. قال لكم كاع كحلوشه. نجيب لكم numéro باش تتواصلوا معاه. رقم الهاتف هو؟ 07. 07. 71. 71. 74. 74. 85. 85. 16. 16. المكان هو الكاليتوس. كاليتوس. شكرا على المشاركة. مرحبا بكم، بدو ال parpaing عند عمكم كمال. إذا متابعينا دائما مع الحسون عروض جديدة. هنا عندنا ال mâle، هنا كاين غير ال mâle، la femelle ما كانش. عنده هذا، عنده حاجة شابة، الله يبارك. ها شوف ما شاء الله. قل لي خويا العزيز، شحال عندهم هادو؟ كاين اللي عنده 8 ايام، كاين اللي عنده 10 ايام، هذه تاع البارح. d'accord، هاد السلعة تاع البارح، هاد الحسون دخل البارح برك جديد. وهذا شحال عنده؟ هذا عنده 10 ايام déjà. إذا متابعينا رقم الهاتف هو للتواصل مع البائع 05 58 08 14 94. المكان هو، والله ما سمعتك، المكان هو برج البحري، تقدروا تتواصلوا معه. هذا دخلاته سلعة جديدة. واش كاين خويا العزيز؟ ها عم بتصورهم قراب. ها احكمنا السلعة نشوفوها. voilà. إذا متابعينا عرض آخر دائما مع عروض الحسون هنا بسوق الحراج، صيد جديد. الحسون هنا راه يدير شحال؟ 750. شحال عندهم اللي يدخلوا هادو؟ عندهم ياكل ويشرب. هادو عندهم 15 يوم اللي يدخلوا، وهادو ما جداد شحال عندهم هادو؟ d'accord، هادو ما قال لكم عندهم يومين. واللي في السابا كيف سلعه واحدة. اللي في السابا شحال عندهم؟ يومين. l'essentiel اللي في السابا عندهم عندهم قال لكم يومين، وهادو عندهم 15 يوم. عندك غير ال mâle برك، ال mâle عنده غير ال mâle. رقم الهاتف هو للتواصل مع البائع شحال؟ 07 74 93 09 65. المكان هو المدنية، تقدروا تواصلوا معاه. عشاق الحسون. راس موس، راس واحد قطرة، راس موس كولر، راس تاع موس، عرفتها بلي كولر موس. كيفاش ندير ورا الموس؟ ما عنديش موس انا. اذا متابعينا عرض اخر للبيع، هنا راهو متوفر الذكور والاناث، صيد جديد. هذو les mâles ولا les femelles؟ Femelles. D'accord. هادوما les mâles. الله يبارك. 700000 ال mâle قال لكم نحسب فيه 700000، هذا عنده حاجة شابه ال mâle. واش عندهم اللي يدخلوا هادو؟ عندهم 10 ايام. قال لكم عندهم 10 ايام من اللي يدخلوا. الله يبارك ما شاء الله. الماركة ب 700. و la femelle شحال تحسب فيها؟ فيها 4 ونص، جملة 300. La femelle يحسب فيها 4 ونص، جملة يحسب شحال؟ 430. 430 جملة. رقم الهاتف هو باش تتواصلوا مع الأخ، وصلت شو ال numéro تاعك؟ 0778 57 06 04. المكان هو بومرداس، المكان هو بومرداس، تقدروا تتواصلوا معاه. المال بربع، المال بربع.